يقال ان عندك علاقة متوترة مع الفلوس. كيفاش متوتر؟ بمعنى ما كتعرفش تسير امورك الماديه. ما كنعطيهاش قيمه. voilà. يعني ماشي هي اللي صنعتني، انا اللي صنعتها. ياك؟ تمام. وكنخلي المدام ديالي هي اللي كتصرف. انا عندي بحال مليون بحال درهم، جا درهم نعيش به، جا مليون نعيش به. ماشي كتجيني غريبة ان ما عرفت هما. نهار درت مسرحية femme de ménage اللي كتب حسن رايس، مسرحية سميتها هي هكا، وليت كنحشم femmes de ménage اللي هما نساء المراحل، نعطيهم 10 دراهم، سنين نعطيهم كثر. عرفتي القيمة ديال داك العمل. حيت منين كنكتشف شي حاجة اللي مهمشه، امراة مهمشه وكتنظف نظافة من الايمان، كتنظف واحد باش تجي انت تلقاه نقي، ولكن راه عندها اسره، غتكون محامي وغتكون استاذ وغتكون طبيبه وغتكون لنا اسره من هذاك الباقشيش اللي كتعطيها. كتخسروا شي حوايج، شي تفاهات، وغالي داك الشيء باش تبان بان انت تابع la mode وبانك راه signé، وهذيك المراة مالها راه حتى هي signée. الا عطيتيها 100 درهم ولا 200 درهم فاش جات الا شريت عيطتي ليها كاع عيد الكبير، انت كتشري صباط وكتجي تقول الصباط الا ما كانش 3000 درهم ما نلبسوش. راه حنا لبسنا صندالة الميكا 90 ريال، سميناها صندالة حلومه. حلومه فرانك، حلومه اشهر صنداله في تاريخ المغرب. Bien sûr. اذا فعلا علاقتك مع الفلوس، ما عندكش الفلوس عندها قيمة اكثر من انها لا، المعاملة ديال الانسان هي القيمه. OK، واضحه.